الله. يلا مرتضى، وربحت ويانا ليرة ذهب. الف الف مبروك يا مرتضى، تستاهل. مبروك. شكرا شكرا. الف الف مبروك مرتضى، ربحت ليرة ذهب زائد 100,000 دينار عراقي، تصرفهم بالعافية يا رب. مرتضى بالعافية عليك السعادة، وايضا نزل تطبيق FIB حتى ندز لك ال 100,000 والليره، اكيد راح نتواصل وياك حتى نشوف شلون راح ندزها.